tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer des rochers à la noix et des rochers à la noisette. Super délicieux et très facile à préparer. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة هاشم ديليس، نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر روشي بالقرقاع وروشي بالنوازيت بمناسبة عيد الفطر. حلوة جديدة بزاف وسهلة في التحضير، نتمنى تعجبكم. بالنسبة للمكونات عندي القرقاع. pour les ingrédients j'ai les noix 100 غرام ديال بيض البيض، لي بلون دوف و 250 غرام ديال السكر لو سكر، واحد ساشي ديال فاني لا فاني. غادي نهرمش القرقاع. Je vais concasser grossièrement les noix avec des morceaux de différentes tailles. القرقاع الا بغيتو تخلوه مرصوات كبار اولا تزيدوا تطحنوا اكثر من هكا. دابا غادي نطلع البيض ديال البيض. جو في مونتي لي بلون اون نيج. فواحد الاناء وضعت البيض ديال البيض وزدت ليه واحد الساشي ديال فاني. dans un bol j'ai mis les blancs d'œufs et rajouté le sachet de vanille. ملي تكون عندي رغوه غادي نضيف نصف الكميه ديال السكر. une fois j'ai une mousse, je rajoute la moitié du sucre. Je vais incorporer le sucre petit à petit pour avoir une meringue bien ferme. غادي نضيف السكر شويه بشويه باش نحصل على بيض البيض عاقد مزيان وكيشكل منقار ديال الطير. La meringue est brillante, lisse et bien ferme, qui forme le bec d'oiseau. غادي نضيف ليها السكر. Je rajoute le sucre à ma meringue. نضيف القرقاع. Je rajoute la noix. نخلط هاد المكونات مزيان حتى ينسجموا بعضياتهم. Je mélange bien pour incorporer les ingrédients. نصب هذا الخليط في واحد الكاسرول. Je verse mon mélange dans une casserole. وغادي نوضعو على عافية ما بين متوسطة وهادية بلا ما نحبس من التحريك. Je verse le mélange dans une casserole. Je vais le faire cuire sur un feu moyen doux une douzaine de minutes en mélangeant sans cesse jusqu'à ce que le mélange épaississe et se colore un peu. وبلا ما نحبس من التحريك حتى نحصل على واحد الخليط عاقد واللون ديالو كيتغير. ضروري ما نغفلش عليه باش الخليط ديالي ما يتحرقش ليه في الكاسرول. Il faut pas cesser de mélanger que le mélange ne colle pas au fond de la casserole. كما كتشوفوا معايا الخليط ديالي عقد وتغير اللون ديالو. je retire du feu. زولته من على النار وفي واحد اللاطه اللي عليها ورق ديال المطبخ 2 معلقات صغار شكلت لي روشي ديالي. sur une plaque chemisée de papier sulfurisé j'ai fait des tas de la même taille avec 2 cuillères. سخنت الفران على 140 درجه وغادي نوضع فيه لي روشي ديالي ما بين 25 حتى 30 دقيقه. J'ai préchauffé le four à 140 degrés. Je vais enfourner mes rochers entre 25 et 30 minutes. في هذا الوقت هذا
غادي نحضر لي غوشي ديال النوازيت. عندي هنا لي نوازيت. جو في بريباري دي غوشي على نوازيت، يعني نفس المكونات. غادي نهرمش النوازيت وغادي نحضر لا مورينغ. جو في كونكاسي لي نوازيت et préparer la meringue. ضفت المورينغ السكر و لي نوازيت كونكاسي. جو راجوت لو سكر et les noisettes à la meringue وغادي نخلطهم تماما بحال الوصفه الاولى، غير هو المذاق مغاير. ومن بعد ما خلطتهم وضعتهم فوق النار، ودائما مع التحريك المستمر باش الخليط ديالي ما يلصقش ليا في الكاسرول. sur un feu doux sans cesser de remuer. الخليط ديالي عقد وغادي نشكلهم بالمعلقه. وغادي نوضعهم في الفران اللي مسخن على 140. كياخذوا معنا ما بين 25 حتى 30 دقيقه. خداو ليا تماما 27 دقيقه. لي غوشي ملي كيتحيدوا من الورق ديال المطبخ بسرعه يعني راه وجدوا. وقدمتهم بالصحه والراحه، لي غوشي النوازيت ولي غوشي ديال الكركاع. جاو مقرمشين من على برا ورطبين من الداخل، والمذاق جا لذيذ بزاف. Mes rochers sont prêts, croustillants et craquants, légèrement caramélisés, moelleuses à l'intérieur, un vrai délice. نخليكم مع صور لبعض الحلويات اللي حضرت في القناة. إلا عجبتكم خلي لكم الرابط في صندوق الوصف. Je vous laisse avec des recettes que j'avais déjà partagées avec vous. Si ça vous intéresse, vous allez trouver le lien dans la barre d'infos. وكانت هذه هي الوصفه ديال اليوم. كما شفتوا معايا سهله ومكونات قليله، يعني نقدروا نحضروها في اخر لحظه. نتمنى الوصفات ديال اليوم يعجبوكم وتجربوهم، ولا جربتوهم ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous samedi prochain ان شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار السبت مع وصفه جديده. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.